هيا عدو، هيا بدا سعد. السلام عليكم خوتنا، الله يشافي المرضى ان شاء الله. آمين إن شاء هذه الله. مبادرة رانا دايرينها كاع في الحومات. ان شاء الله. حومتنا اللي نقوم فيها جوارين هنا متفاهمين، بصح غير un quart تاع جوارين، كاين نص ما شاركش، ما خرجش ما. وش تقول على هذا المرض اللي راهي الفيروس هذا اللي يدور تاع هذا كورونا؟ من عند الله عز وجل. وش تقول للناس ثاني؟ الناس نقول لهم قعدوا في دياركم، نقوا عن بيبانكم، غسلوا يديكم. النظافة. النظافة باينة، النظافة من بكري غير شاو كنا ناسيين، عاودنا تفكرنا الحمد لله. وثاني شا تقول للناس هذو اللي راهم يتجمعوا في اللي راهم يديروا مجمعات، راهم باغيين مجمعات. المرض، راهم باغيين المرض على ارواحهم. السلام عليكم. يلا يعطيك الصحة عدي، الله يحفظك. وهنا راه معنا جارنا عباس يقول هنا ثاني راه شا تقولنا على هذا المرض الفيروس تاع الكورونا وكيف راكم تنظفوا في هذا الحي، في هذا ال quartier، هذا الحي؟ السلام عليكم، كيف راكم؟ لاباس؟ تشكيو كاع المرضى نسب لي ناس كل شيء نقول اتجاه هذا المرض. ان شاء الله. عدي راه متحمس. راك تعقم اخويا؟ الليل في الليل نحاربوا هذا المرض ان شاء الله، وبالدعاء ثاني، لا الدعاء. كاينه عده واه نيشان. ثاني الدعاء، ما يلزمش غير الماء، غسل يديك بالجافير، غسل يديك منا، يليق الدعاء ويليق الذكر ويليق الصدقة ويليق الزكاة ويليق القلوب يبيضوا بين بعضهم البعض وكذا. السلام عليكم. راكم تشوفوا هنا عدة الشحط راه يدير في واحد المبادرة تاع نظافة الشارع هو والجوارين تاوعه. وكاع راهم متحمسين، راك تشوفوا. مرحبا بكرداسية. كرداسي راه قال لك غادي نسيقوا بالعطريق واحد ما يدخل عندنا. هذا قانون. والله يا فلاني تما بالله عليكم محمد. تسمى فلاني وبالله رانا مسيقين خويا. باينينو. عندها تسمى الطريق غادي تبلعها. غادي نبلعوها ان شاء الله. على كاش فيروس ولا راك خايف؟ السلام عليكم. يا محمد. les Italiens ما قدوناش، قدونا حنا les Italiens، طلاين راهم يموتوا 4000 5000. حنا ناكلوا غير حامي وكاع ولد عمي. زيد عمر لي هذا روح. عباس عمر شي يا اخويا. خاصك طاسه عباس. راه عندك متطوعين بزاف عده. هما كاع اللهم بارك. ان شاء الله هذه نشوفها عشية كاع في بن عباس، كاع نشوفوها ان شاء الله كاع في الحومات ان شاء الله. كاع يودوا ينقوا في بصح بالماء والجافيل ولا بالماء الاومو ولا كيفاه؟ بالماء والجافيل والاومو. يروحوا الاومو يعطوهم produit تاع التعقيم. بصح علاه ما تقدرش عند تقدر البلدية يعطوك تاع التعقيم تاع اللي يكون يقلع هذا الفيروس. ما بغيناش نروحوا عندهم، شنو نسيقوا فيهم جي طافاكتا وكاع، حنا حشمنا منها. حنا حشمنا صحاب يعطونا وحدنا، درنا حطينا مشينا قونا وحدنا. تسمى درتو cotisation كاع الطريق ولقيتو وحدكم. هو. طب روح من هنا صور لي. شوفي علاء هنا ولا تكلمني. راكم تشوفوا هنا في les gens تاع الحي راهم ينظفوا كاع، راكم تشوفوا هنا كاع راهم ينظفوا في الحي، ها كاع راهم يشاركوا. بتعرفوا باللي حي بريانطو toujours. احنا البلدية موجود عندنا الحي. لا ثاني حكينا بلي واحد يبغى يخرجوا. هيا شنو ديسيات؟ هيا كل واحد يقيس بيدو تاع ما عند داره. كل واحد يقيس بيدو تاع ما عند داره. علي اروح خويا، اروح خويا. على بالك عدا هو اللي راه داير هذه المبادرة تاع النقاء. الله يعطيكم الصحة. اما راه قاعد هي غادي عندنا شنو؟ اي عندها باختي تامر واقول لك اش كلمة وباه عارفه. انا نشوفك راك تلقى كاع صحاب الحي قلت لهم اللهم شفي مرضانا وارحم موتانا، ويا رب العالمين يا رب العالمين يقلع لنا هذا البلاء. امين ان شاء الله، امين. ربي يحفظك ربي يحفظك ربي يحفظك. وراه نقاه الشارع عندنا. ونتمنوا كاع من هذه كاع الاحياء كرهم ينقوهم كيما هكا. ربي يحفظك كرداسي. هذا الشارع بالشحط عدا الشهيد. عدا كرداسي راهي خوتنا حنا رانا دايرين المبادرة، وهذا اللي راه كاميري فينا يا بيدو تاع ما خرجاش مصطفى يطو، هذا بيدو تاع ما خرجاش معاونا شي بيدو تاع.